نماز عید زمانہ غیبت امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام میں مستحب کے عنوان سے پڑھی جاتی ہے، جماعت کے ساتھ بھی پڑھی جاتی ہے اور جماعت کے بغیر بھی پڑھی جاتی ہے۔ لہٰذا جہاں جہاں مومنین اور مومنات اس نماز کو فالو کریں گے وہ فرادہ کی نیت سے فالو کریں گے۔ اس میں اذان اور اقامت نہیں ہوتی، 3 مرتبہ لفظ الصلاۃ عید الاضحیٰ کہہ کر نماز کا آغاز کیا جاتا ہے۔ پروردگار ہم سب کے اعمال، نمازیں، روزے اور قربانی، تمام تر خدمات دین قبول و مقبول فرمائے۔ تمام نماز پڑھنے والے اپنے اپنے علاقوں میں اس کو فالو کرتے ہوئے صرف نماز پڑھیں گے، شکل جماعت نہیں ہوگی، نہ جماعت ہوگی، بلکہ ہمارے ساتھ ساتھ الفاظ کو دہرائیں گے، ہمارے ساتھ ساتھ مکمل کریں گے قنوت اور سجود وغیرہ کو، اور انشاءاللہ یہ نماز 2 رکعت نماز عید الاضحیٰ، اس میں پہلی رکعت میں 5 قنوت پڑھے جائیں گے اور دوسری میں 4 قنوت پڑھے جائیں گے۔ جون سی دعا چاہیں پڑھ سکتے ہیں، البتہ بہتر ہے اللہم اہل الکبریاء والعظمت واہل الجود والجبروت والی دعا کو تلاوت کیا جائے۔ الصلاۃ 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 عید الاضحیٰ، اللہ اکبر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد وایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق فسوى والذی قدر فہدى والذی اخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى۔ اللہ اکبر۔ اللہم اہل الکبریاء والعظمت واہل الجود والجبروت واہل العفو والرحمة واہل التقوى والمغفرة، أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذخرا وشرفا وكرامة ومزيدا، وأن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تدخلني في كل خير دخلت في محمد وآل محمد، وأن تخرجني من كل سوء خرجت منه محمد وآل محمد، صلواتك عليه وعليهم أجمعين۔ اللهم إني أسألك خير ما سألك به عبادك الصالحون، وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون۔ الله أكبر۔ اللهم على الكبرياء والعظمة وعلى الجود والجبروت وعلى العفو والرحمة وعلى التقوى والمغفرة،
أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله زخرا وشرفا وكرامة ومزيدا، وأن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تدخلني في كل خير دخلت فيه محمدا وآل محمد، وأن تخرجني من كل سوء خرجت منه محمدا وآل محمد، صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم إني أسألك خير ما سألك به عبادك الصالحون، وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون. الله أكبر. اللهم على الكبرياء والعظمة وعلى الجود والجبروت وعلى اللطف والرحمة وعلى التقوى والمغفرة أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله زخرا وشرفا وكرامة ومزيدا، وأن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تدخلني في كل خير دخلت فيه محمدا وآل محمد، وأن تخرجني من كل سوء خرجت منه محمدا وآل محمد، صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم إني أسألك خير ما سألك به عبادك الصالحون، وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون. الله أكبر. اللهم على الكبرياء والعظمة وعلى الجود والجبروت وعلى اللطف والرحمة وعلى التقوى والمغفرة أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله زخرا وشرفا وكرامة ومزيدا، وأن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تدخلني في كل خير دخلت فيه محمدا وآل محمد، وأن تخرجني من كل سوء خرجت منه محمدا وآل محمد، صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم إني أسألك خير ما سألك به عبادك الصالحون، وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون. الله أكبر. اللهم على الكبرياء والعظمة وعلى الجود والجبروت وعلى اللطف والرحمة وأهل التقوى والمغفرة أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله زخرا وشرفا وكرامة ومزيدا، وأن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تدخلني في كل خير دخلت فيه محمدا وآل محمد، وأن تخرجني من كل سوء خرجت منه محمدا وآل محمد، صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم إني أسألك خير ما سألك به عبادك الصالحون، وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. رب صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بحول الله وقوته أقوم وأقعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين،
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والليل إذا يغشاها والنهار إذا جلاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر. اللهم على الكبرياء والعظمة وعلى الجود والجبروت وعلى اللطف والرحمة وعلى التقوى والمغفرة أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذخرا وشرفا وكرامة ومزيدا وأن تصلي على محمد وآل محمد وأن تدخلني في كل خير دخلت فيه محمدا وآل محمد وأن تخرجني من كل سوء خرجت منه محمدا وآل محمد صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم إني أسألك خير ما سألك به عبادك الصالحون وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون. الله أكبر. اللهم على الكبرياء والعظمة وعلى الجود والجبروت وعلى اللطف والرحمة وعلى التقوى والمغفرة أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذخرا وشرفا وكرامة ومزيدا أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تدخلني في كل خير دخلت فيه محمدا وآل محمد وأن تخرجني من كل سوء خرجت منه محمدا وآل محمد صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم إني أسألك خير ما سألك به عبادك الصالحون وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون. الله أكبر. اللهم على الكبرياء والعظمة وعلى الجود والجبروت وعلى اللطف والرحمة وعلى التقوى والمغفرة أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذخرا وشرفا وكرامة ومزيدا أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تدخلني في كل خير دخلت فيه محمدا وآل محمد وأن تخرجني من كل سوء خرجت منه محمدا وآل محمد صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم إني أسألك خير ما سألك من عبادك الصالحون وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون. الله أكبر. اللهم على الكبرياء والعظمة وعلى الجود والجبروت وعلى اللطف والرحمة وأهل التقوى والمغفرة أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذخرا وشرفا وكرامة ومزيدا أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تدخلني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد وأن تخرجني من كل سوء خرجت منه محمدا وآل محمد صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم إني أسألك خير ما سألك به عبادك الصالحون وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون. الله أكبر.
سبحان ربي العظيم وبحمده. رب صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. رب صل على محمد وآل محمد. يا لطيف ارحم عبدك الضعيف. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.